j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur notre chaîne كاديكو. اليوم غادي ندويو على ان ستاج كيفاش نقدروا نقلبوا على ان ستاج، شنو هما لي بابي اللي غادي تطلبوا منا باش نقلبوا على ان ستاج، واش هذيك القضيه ديال اننا امبريميو لي بابي ونمشيو ندقوا على لونتربريز باقا باش نقلبوا على ان ستاج ولا امبلوا ولا جو سي با. يعني ابار tertiaire واش يمكن لينا نمشيو لون انتربريز ديريكتومون نديو لي سي في بابي ونعطيوه ليها ونتسناو الريبونس. الوغ بالنسبه قبل ما تفكروا ستاج خاص يكون عندكم تكون عندكم واحد ليدي على البلان كارير ديالكم اللي باغيين ديروا. فوالا يعني باغ اكزومبل مثلا انا باغيه نكمل مثلا في لو موند ديجيتال، يعني ماركتينغ ديجيتال، دونك نعرف نختار البلايص اللي غنمشي ندوز فيهم لو ستاج. دونك ماشي غنمشي ندوز الستاج في المكان، غنمشي ندوز الستاج سويفون داكشي اللي انا كنقرا، سويفون داكشي الدومين ديالي. فوالا ماشي غتمشيو نتوما مثلا فوزيت دي جيستيونير وغتمشيو باغ اكزومبل غدوزو في الانفوغرافي ولا في الميديا اولا في الراديو جو سي با. ديما تبقاو في لا برانش ديالكم باش تيفاليو لي كومبيتونس ديالكم، باش تابليكيو لي كونيسونس تيوريك اللي كتقراوها. يعني نتوما دابا كتقراو غير لي كونيسونس تيوريك، وفاش غتمشيو دوزو ان ستاج غتمشيو دي ميتيي تيران، يعني غتخدموا في التيران، غتابليكيو. يعني كاين لو سافوار فير، لو سافوار اتر. لو سافوار سي داكشي اللي كتقراو في التيوري، يعني تو سكي تيوري، اي لو سافوار اتر سي البراتيك ديال داكشي التيوري. فوالا هادشي اللي بغيت نقصد لكم، انكم تابليكيو داكشي اللي ديجا قريتو، ديجا كتقراو الدومين ديالكم، ما تمشيوش لشي حاجه اللي ما عندكمش علاقه بها. ça marche. فوالا عندك ديبلوم خاصك دوز ستاج، يعني داكشي كيكون كومبليمونتير. فوالا بالنسبه لفين غادي تقدر دوز ان ستاج، كاينين بلوزيور سيت انترنت باش تقلب على ان ستاج، مي لي بلي كونو هو كاين stagiaire.ma. بعدا لي سيت غنخليهم لكم في لا ديسكريبسيون. دونك كاين سيت stagiaire.ma، كاين اوسي واحد الريزو سوسيو اللي هو بروفيسيونيل ديال لينكدين اللي كينيجليجيو بزاف الناس. لينكدين هو بحال لي ريزو سوسيو الاخرين، غير هو هذا راه بروفيسيونيل. دونك خاصكم تكونوا حاطين فيه البروفيل ديالكم، يعني شنو هو الدومين ديالكم ايتترا، تكون فيه واحد الفوتو اللي هي كلين، من الاحسن يكون الفون ديالها ابيض. ما يكونش البنات ما ديروش روج على فلاشي في التصويره اولا سيلفي اولا سناب شات جو سي با. دونك راه حتى هو بروفيسيونيل، يعني بحال الا وجهك يعني غادي يشوفوك، يعني تقدر يشوفك ان ريكروتور، تقدري تقلبيه لا ستاج تما اولا شي امبلوا. مثلا الناس اللي باغيين يخدموا يدخلوا لينكدين ويقلبوا على لي زوفر دومبلوا. الناس اللي باغيين يقلبوا على ستاج تقدروا تدخلوا لينكدين وتقلبوا على ستاج بلوتو. دونك فوالا يعني لينكدين هو بروفيسيونيل بحال ان سي في. كيف ما غادي نديروا ان سي في خص حتى لينكدين يكون مقاد فيه البروفيل ديالكم يكون كلين، تصويره كلين، شنو دايرين، ما تكتبوش زعما شي عبارات اللي هي كتكتبوها تقدروا تكتبوها في فيسبوك ايتترا. دونك البروفيل ديالك خص يكون مزيان با بلوس. بالنسبه للسي في، دونك السي في هو وجهك. السي في خاصو يكون بيان سواني. السي في هو اللي يبيرمي دو ديفيرونسيي، يعني يبيرمي دو ديفيرونسيي على لي زوتر. باغ اكزومبل دابا مثلا ليكيب ار اش شحال كيوصلها من سي في في النهار؟ راه بزاف ديال لي سي في. شنو يخليها تميز السي في ديالك؟ يعني شنو يخليها تختارك انت وما تختارش واحد اخر؟ هو داك السي في. دونك ما غاديش تشوفك اون ديريكت، ما غاديش تجلس معاك تشوف غير السي في ديالك. دونك السي في خصو يكون بيان سواني، التصويره تكون زوينه، تصويره خاصه بالسي في، يعني تمشيو ستوديو تقدروا تصوروا تصويره ديال السي في. فوالا يعني تكون بروفيسيونيل، لي زانفورماسيون يكونوا اكزاكت، ما تكذبوش، ما يكونش الكذوب في السي في. شي حاجه اللي ما كتعرفوش ديروها وانتم كاتبينها في سي في. باغ اكزومبل غتقول لهم جو سوي باسيوني بالسبور وانت في يعني باينه لك يعني عندك ان سور بوا لا علاقه لك مع السبور.
بالنسبه للسيفي تقدروا تلقاو بلوزيور اكزومبلير في جوجل اولا حتى كاين واحد لو سيت ديال كانفا فيه بزاف ديال لي زيكزومبلير. تقدروا تانسبيراو اوسي من لي زيترونجي يعني مثلا الناس امريكان ايتترا تشوفوهم كيفاش السيفي ديالهم هكا وتحاولوا ديروا بحالهم. فوالا بالنسبه للناس اللي ما غاديش يبغيو يبوستوليو باغ انترنيت يبغيو يمشيو ديريكتومون عند ديك لونتربريز ديك القضيه ديال انكم تامبريميو سيفي اون بابي وتمشيو تطبقوا على لونتربريز مازال كاينه مازال تقدروا ديروها سواء بغيتو ستاج سواء بغيتو خدمه يعني بغيتو تخدموا ولا بغيتو ستاج يمكن لكم تامبريميو لي سيفي اون بابي ديروا بزاف ديال لي كوبي وتمشيو شركات اللي بغيتو كل وحده تحطوا عندها اون كوبي ديال السيفي ديالكم. الوغ بالنسبه للناس اللي كيبوستوليو وكيدوزو لونتروتيان وكيبقاو يتسناو الريبونس كتشوفوهم داز سيمانه ومازال ما عيطوش ليكم سي با غراف تقدروا تعاودوا تصونيو ليهم الا عندكم بيان سور نيميرو تليفون ديالهم وغتقولوا ليهم مثلا راه حنا ديجا دوزنا لونتروتيان ومازال ما عيطوش لينا راه ما كاينش مشكل راه بالعكس تو فا مونطري بلي راك انت تري موتيفي راك tu زعما اجور كتسنى الريبونس ديالهم راك ماشي مشيتي دوزتي لونتروتيان يعني tu n'es pas là راك صافي دوزتي لونتروتيان عيطوا لي عياتك ما عيطوش ليا لا خاصكم تبينوا بلي راكم موتيفي باغيين تخدموا فوالا. Sinon tu renvoies un mail de relance. Bien sûr mail de relance راه تلقاو بزاف ديال لي زيكزامبل في جوجل اوسي دونك il suffit انكم غير تشيرشيو في جوجل غيطلعوا لكم بزاف ديال لي ميل دو رولانس. الوغ و بارفوا ما فيها باس تفاتوا شفتوا راسكم تفاتوا بواحد السيفي وما عيطوش لكم ما فيها باس يعني تبقاو شاك فوا ديروا كيك موديفيكاسيون في السيفي ديالكم مثلا عطيتوهم سيفي بهاد لا فورم ما عيطوش لكم بزاف الناس تفاتي مثلا 30 سيفي اللي تفاتوا ما صونوش لكم ديروا دي موديفيكاسيون في السيفي ما تعرفوا يكون السيفي ديالكم زعما كاين ما احسن منه. فوالا بالنسبه للناس اللي غاديين يلقاو السيفي وغاديين يمشيو كيفاش غادي يتعاملوا مع الريكروتور ولا لونكادرون ديالهم السيفي. دونك باش غادي تبداو الستاج ديالكم ما يمكنش كنعرفوا باللي الا مشيتو في لا بيريود فيسكال مثلا نتوما تمشيو عند فيدوسير في لا بيريود فيسكال اللي غتكون من 1 2 3 حتى ل 4 بارفو حتى ل 5 دونك كتمشيو عنده بيان سور غادي يكون عنده الخدمه بزاف ما غيعلمكمش بزاف ما فيها باس انكم مره تسولوا راه الا بقيتو غير جالسين راه هو اوتوماتيكمون ما غاديش يبقى شاك فوا يجي عندك ويقول لك اجي تعلم خاصو يشوفك انت راك موتيفي انت باغي تعلم الا جيتي سولتيه ما غاديش يقول لك لا مي باغ كونطخ الا بقيتي غير جالس راه ماشي هو يقول لك هكا وي غير يقول لك هكا مي ماشي ديما دونك نتايا مره خصك دير دي ريشيرش مثلا شفتي واحد الفيش دونغاجمون تقول لي دير اش هادي باغ اكزومبل كيفاش كيفاش كتكريو انتربريز يعني كتحاولوا انكم تابليكيو داكشي اللي كتقراو يعني كتسولوهم داكشي اللي ديجا قريتو عافاك بالنسبه للتريتمون ديال لابي كيفاش كدوزو شنو اللوجيسيال ديالكم كيفاش هادي شنو هادي نتوما كتبقاو تسولوا وبيان سور الا عندكم شي كالندريي مثلا انا باغ اكزومبل عندي هادي الا عندكم شي كالندريي يعني كيف ما كانت تقدروا ديوها معكم وستيلو وكتنوطيو يعني كتنوطيو كل نهار شنو كديروا دونك فوالا كل نهار كتكتبوا النهار الاول شنو بابي وحده ديالها النهار الثاني عاوتاني ها شنو داز حتى كيدوز مثلا داك الموا ديال الستاج كامل وفي الاخر كتجيو تقلبوا هذيك الكالندري كتقولوا فوالا اش تعلمت النهار الاول واش تعلمت النهار الثاني وشنو تعلمت النهار الثالث هكا كتزيدوا تموتيفيو راسكم وكتزيدوا تبغيو تعطيو اكثر وكيتزادوا عندكم لي كيسيون كتقولوا فوالا النهار الثاني شنو هما لي كيسيون اللي خاصني نسول يعني فاش كتجيو في الدار فوالا شنو استفدت اليوم خاصني ندير دي ريشيرش اللي نسولهم غدا نجبد ما فيها باس الكتوبه ديالي ونقلب مثلا انا كندوز ستاج في الاغاش شنو كاين في داك الاغاش خصني نقرا نشوف اغاش شنو فيها لابي فيها الريكروتمون فيها الموتيفاسيون فيها الكومونيكاسيون فيها بزاف ديال الحوايج دونك تسولوهم في داكشي اللي كتقراو ديجا يعني كيفاش كتشوفوا بعيدا عن التيوري كيف ما قلت لكم تسولوا في البراتيك تشوفوا داكشي كيفاش تيكون سور دي ميتي تيران يعني حنا قرينا الريكروتمون في الوراق يعني التيوري كيفاش كيكون ما فيها باش نمشي نسول هذاك لونكادرون ديالي شارجيت اغاش عافاك الريكروتمون كيفاش كيكون اون رياليتي يعني
في لو موند بروفيسيونيل يعني في دي ميتي تيران ما فيها باس غادي يجاوبك وغادي تزيد انت تجمع المعلومات اللي ديجا قريتي مع المعلومات اللي كاينين وغتعرف شنو كاين في الواقع. دونك فوالا ونوبلي جامي باللي خاصنا غير ان بتي بو دو كونفيونس ان سوا وكلشي غادي يكون بخير وعلى خير. اي بون كوراج، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله ويا لا بروشين. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو لي لايك وشي كومونتير زوين من عندكم. والناس جداد اللي مازال ما تابوناوش شنو كتسناو؟ تابوناو باش وفعلوا الجرس باش توصلكم كل نوتيفيكاسيون اون فوا لونسيو شي فيديو جديد. au revoir.